section 2.5 polynomial and rational inequalities. This section covered 3 subsections solving quadratic inequalities. يعني ايه quadratic inequalities؟ احنا خدنا قبل كده quadratic equation. هنا quadratic inequalities بتبقى على شكل او in the form ax squared plus bx plus c. inequality يبقى معناها less than or greater than or less than or equal او greater than or equal 0. لازم السايد ده يبقى 0. يبقى ده in this subsection how to solve inequality او quadratic inequality. Subsection 2 solving polynomial inequalities اللي هي higher degree معناها more than 2 الباور more than 2. يعني مثلا for example مثلا 3x cubed plus 5x squared plus x greater than or less than greater than or equal او less than or equal 0 for example. يبقى دي اسمها higher degree او polynomial inequality. rational inequalities rational اللي هي fraction يعني يجيب لي polynomial على شكل مثلا او rational inequality على شكل x minus 1 over x plus 2 greater than مثلا 0 او less than 0 او less than or equal 0 او greater than or equal 0. يبقى عندنا 3 subsection quadratic inequality polynomial inequality rational inequality. Subsection 1 how to solve the quadratic inequality. The quadratic inequality in the form ax squared plus bx plus c greater than or less than greater than or equal او less than or equal 0. لازم يبقى هنا 0. يعني لو inequality c in the other side نجيبها هنا لازم تبقى كل الايكويشن او الانيكواليتي في سايد والناحيه الثانيه 0. ده البروسيدورز how to solve inequality quadratic او quadratic inequalities. ده الستبس عندنا. اول حاجه لازم يبقى هنا 0. ثاني حاجه نحسب الروتس يعني بحسب الزيروز بتاع البولينوميال يعني بحل دي كانها ايكويشن عندنا بحل دي كانها ايكويشن. وبعد كده بحدد البوينت اللي عندنا على اللاين اللي هو الستريت لاين بتاع الاكس او ريال لاين نمبر او ريال نمبر لاين واحدد البوينت عندي. وبعد كده اشوف فين النيجاتيف فين الزيرو فين الجريتر ذان او ليس ذان 0. طب تعال نشوف اكزامبل على كده اوضح يعني. يلا solve the quadratic inequality x squared minus x greater than 30. هنا باور 2 تبقى quadratic inequality. يلا اول حاجه لازم هنا يبقى 0 x squared minus x minus 30 greater than 0. بعد كده نحل دي اكنها ايه؟ equation اللي هو الاكس سكويرد ماينس اكس ماينس 30 اكنها equation. يبقى solve x squared minus x minus 30 equal 0. نحلها ازاي؟ عن طريق الطرق اللي هي بتاعت الكوادراتيك equation عن طريق ان انا احلها بالفاكتورنج او اعمل كوادراتيك فورمولا اي طريقه عندنا. فلو حليتها بالفاكتورنج x minus 6 times x plus 5 لان عندي x minus 6 times 5 equal minus 30 وminus 6 plus 5 equal minus 1 يبقى equal 0. يبقى we have two solutions x equal 6 و x equal minus 5. يبقى we have two solutions. بس السوليوشن ده للايكويشن مش للانيكواليتي. وهنرسم الستريت لاين بتاع الاكس اكسس او الريال نمبر وعندي هنا التو فاليوز الماينس 5 وال6. يبقى we have two solutions minus 5 and 6. عند الماينس 5 الفانكشن دي او البولينوميال او الكوادراتيك equal 0. يعني طبعا عند الماينس 5 if we substitute الاكس بماينس 5 يبقى الفاليو اوف بولينوميال او الفاليو اوف كوادراتيك equal 0. as 6 equal and x equal 6 يبقى الفاليو اوف كوادراتيك equal also 0. عشان كده بنسمي الماينس 5 وال6 هم الزيروز عندنا اللي بتخلي الفاليو دي 0. طيب هو مش عايز 0 هو عايز greater than 0. طب اعمل ايه؟ اعمل substitute للفاليو اللي less than minus 5 يعني اعوض باي فاليو less than minus 5. فور اكزامبل مثلا x equal minus 6 فور اكزامبل any value less than minus 5. ليه؟ لان كل الفاليوز اللي less than minus 5 هتطلع لي القيمه بتاعت الفانكشن دي نفس الداله. يعني لو عطت minus 6 minus 7 minus 8 minus 8.5 minus 10 minus 100 كله هيطلع نفس القيمه. هنا مش نفس القيمه نفس الاشاره لا بوزيتيف لا نيجاتيف. طب يلا نعوض عن x equal minus 6 minus 6 squared يبقى 36 minus 6 minus 30 equal 36 plus 6 equal 42 minus 30 equal 12. مش مهم الفاليو المهم ان هو بوزيتيف. يبقى القيمه اي قيمه less than minus 5 لو عوضت بيها بالاكس بتاعتها في الكوادراتيك بولينوميال هيطلع لي ايه؟ الفاليو بتاعتها بوزيتيف.
يبقى هنا انا بكتب هنا قيمه الفانكشن دي، او قيمه البولينوميال، او قيمه الكوادراتيك. يبقى الكوادراتيك هنا كان قيمتها بوزيتيف. يبقى لو عوضت تاني، لو if we substitute any value less than -5 in this quadratic هيطلع بوزيتيف، فكفايه اعوض بقيمه واحده بس. طيب يلا substitute for any value between -5 and 6. for example مثلا x equal 0 او -4 او -3 -2 0 1 2 3 4 5 او 5.5 for any value، لان اي value between -5 و 6 هتديني نفس الفاليو او نفس الساين for this quadratic. يلا substitute x equal 0 then we have 0 minus 0 minus 30. يبقى 0 minus 0 minus 30 equal minus 30. يبقى minus، يبقى الساين هنا minus والساين هنا بوزيتيف، يبقى هنا minus. هنا substitute any x greater than 6، يعني let x مثلا equal any value greater than 6 مثلا 7 for example. يبقى 7 squared equal 49 minus 7 minus 30 equal مش مهم الفاليو، اتفقنا، المهم عندي ان هي تطلع ايه بوزيتيف. اهي 49 minus 7 minus 30 تطلع بوزيتيف، طبعا بوزيتيف 12. يبقى عندي 7 طلعت بوزيتيف. يعني معنى كده ان الفاليو بتاعت الاكس، تاني الفاليوز بتاعت الاكس هنا دي الفاليوز بتاعت الاكس، لما اعوض بالفاليوز بتاعت الاكس هتطلع لي القيم هنا بوزيتيف، وهنا تطلع نيجاتيف في الانترفال دي، وهنا بوزيتيف. طب هنا طالب مني ايه؟ جريتر ذان 0. جريتر ذان 0 يبقى هو عايز البوزيتيف، يبقى معنى كده اللي طلع لي بوزيتيف ان ذيس انترفال والسكند انترفال دي. يعني معنى كده الحل بتاعنا يبقى عباره عن ايه؟ هو عايز الاكس يبقى from minus infinity to -5، -5 open، لان هنا greater than بس. لو كان greater than or equal كنا حسبنا ايه؟ close. يبقى minus infinity to -5 union، ايوه or او union from 6 to infinity. يبقى ده الحل، ده الانترفال اللي تخلي لي الكوادراتيك بوزيتيف او greater than. يعني لو عوضت هنا عن الاكس ب -6 او -7 -8 او 7 8 9 10 any positive greater than 6 او any negative less than -5 هطلع لي الفانكشن دي او الموبيل دي greater than 0. يبقى الفكره بحل دي كانها equation، اطلع الفاليوز اوف equation. طبعا دي كوادراتيك فطلعت لي تو سوليوشن، يبقى -5 و6. عند -5 الكوادراتيك بزيرو، عند 6 الكوادراتيك بزيرو او الايكويشن دي بزيرو. طب انا مش عايز الزيرو، انا عايز greater than الزيرو، يبقى معناها ان الفاليوز less than -5 او between -5 و 6 او greater than 6. واحده او يعني في انترفالز من الثلاثه دولت هي الحل، ممكن تبقى واحده، ممكن تبقى اثنين، ممكن يبقوا الثلاثه. طب اعمل ايه؟ اعوض بال6 وال-5. عوضت طلع زيرو، طب نعوض بفاليو less than -5 واحده بس، اي فاليو less than -5، ممكن -10 -100، في الاخر كلهم هيطلعوا نفس بس عوضنا طلعنا الفاليوز، طلع عندي هنا البوزيتيف في الفيرست انترفال واللاست انترفال. طب لو هو كان عايز دي less than 30، يعني معنى كده تبقى x سكويرد minus x minus 30 less than 30 less than 0. طبعا less than 0 في الحاله دي اعمل ايه؟ همشي نفس الخطوات، اعمل نفس الستبس، بس الفاينل انسر هيبقى ايه؟ ايوه ده الماينس، يبقى ده less than 0. هنا greater than 0، هنا greater than 0. less than 0 يبقى الانترفال ميدل انترفال، يبقى الانسر from -5 to 6. طب لو دي كانت ايكوال كان يبقى -5 و6 closed. يبقى الفكره لو عايز الماينس او less than يبقى اخد الفاليو اللي فيها ايه؟ نيجاتيف بس، اللي في النص عندنا. طيب يبقى ده الحل بتاع الكوادراتيك انيكواليتي. طبعا انا عارف لو انتوا فاكرين يعني الرسمه بتاعت الكوادراتيك كويشن عباره عن ايه؟ يعني اكس سكوير ماينس اكس ماينس 30 عباره عن ايه؟ عباره عن بولينوميال، يعني حرف اليو زي ما انتوا عارفين. طيب حرف اليو ده هنا المفروض ال-5 وال6 بنسميهم اصفار ده او الزيروز، يعني او روتس الحلول. يعني معنى كده بتقطع محور اكس عند ال-5 وال6، يبقى الكيرف بتاعنا المفروض عامل كده بالشكل ده كده. طيب يبقى معنى كده ده ال-5 وده ال6. طبعا الرسم مش مطلوب من هنا، لكن انا بشرح بس معناه. هنا -5 وهنا 6. less than -5 كانت الفانكشن بتاعتي او الواي اكسس كان بوزيتيف. between ال-5 وال6 لما الاكس between ال-5 وال6 كان الفانكشن نيجاتيف او الواي نيجاتيف. ما هي الواي هي الانيكواليتي دي، او هي البولينوميال، او هي الكوادراتيك. greater than او higher than 6
طلعت لي بوزيتيف اهي، الواي بوزيتيف، احنا عارفين فوق above x axis بوزيتيف، below x axis نيجاتيف، يبقى معنى كده بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. هو عايز هنا النيجاتيف يبقى between الماينس 5 وال6، هنا عايز البوزيتيف يبقى between الماينس انفينيتي تو ماينس 5 يونيون 6 تو انفينيتي. تعال نشوف اكزامبل تاني. solve the inequality x squared plus 7x less than or equal 18. طبعا equal يعني معناها الانترفال هتطلع closed and express the solution in interval notation على شكل interval. يلا اول first step x squared plus 7x minus 18 less than or equal 0. Then solve this inequality as ايه؟ نحلها على اساس ان هي equation quadratic equation، يبقى x squared او نعملها كده يبقى x minus، نقدر نعملها factoring يبقى x minus plus 9 times x minus 2 less than or equal 0. يبقى الانسر x equal minus 9 and 2، يبقى zeros of this quadratic minus 9 and 2. وبعد كده نعمل اللاين بتاعنا، ادي اللاين. يبقى اللاين عباره عن ايه؟ في كام؟ 2 values، الماينس 9 وال2. عند الماينس 9 طبعا الفانكشن 0، لان لو عملت سبستيت بالماينس 9 equal 0، ما هي zeros، يبقى هنا 0 وعندي 2 0. طيب choose any value less than any value less than minus 9. Let's x equal minus 10. Substitute by minus 10. Minus 10 squared equal 100. Minus 70 minus 18 يبقى equal negative. مش مهم الفاليو، المهم النيجاتيف، الساين نيجاتيف. يبقى هنا كام؟ نيجاتيف عندنا. لا نيجاتيف ازاي؟ بوزيتيف. 100 minus 30 70 يبقى 30 minus 18 يبقى بوزيتيف. يبقى هنا الفاليو بتاعتي بوزيتيف. طيب let x equal choose any value between minus 9 and 2. Let x equal for example مثلا 1 0 minus 1 minus 2 any value. يبقى هنا 1 plus 7 minus 18 equal negative. Choose x greater than 2. يبقى at x equal مثلا for example 3 squared equal 9 plus 21 minus 18 equal positive. يبقى هنا positive. طب he wants less than or equal 18. less than الزيرو هنا. طب less than 0 معناها ايه؟ يبقى عايز مين؟ عايز النيجاتيف. النيجاتيف يبقى الميدل انترفال، يبقى الانسر from minus 9 to 2. طب هنا less than or equal يبقى minus 9 and 2 included in this interval، يبقى must be closed interval. يبقى from minus 9 to 2 closed interval. طيب لو كان طالب مني في ask about x squared plus 7 x minus 18 greater than or equal 0، يبقى الانسر outside ايه؟ او الاكستيريور interval، يبقى from minus infinity to minus 9 closed union from 2 to infinity. يبقى ده الانسر عندنا. طيب هنا تلاقي لي 2 real number اللي هم الماينس 9 وال2، يبقى لما يطلع 2 real number يبقى we have positive negative positive او negative positive negative، واختار عندي الانترفال زي ما انتم شايفين. طيب تعال نشوف الاكزامبل ده. solve the quadratic inequality x squared minus 2x less than or equal 1. x squared minus 2x minus 1 less than or equal 0. يلا نحل. هل ينفع دي اعملها على شكل فاكتورنج؟ لا، لان ما فيش 2 نمبر، البرودكت ايكوال minus 1 والسم ايكوال minus 2، ما ينفعش. يبقى احلها بالايه؟ بالكوادراتيك فورمولا. يبقى ال A equal 1 B equal minus 2 and C equal minus 1. Then X equal minus B 2 plus or negative square root B squared 4 minus 4 AC 1 times minus 1 divided by 2A 2 equal 2 plus or negative square root 4 plus 4 8 divided by 2 equal 2 plus or negative root 8 معناها 2 root 2 divided by 2. الانسر equal 1 plus or negative root 2. يبقى we have 2 points 1 minus root 2 and 1 plus root 2. يبقى عندنا 2 answers 1 minus root 2 or 1 plus root 2. يبقى نعمل straight line. ايوه عشان بحل inequality، لو كنت بحل equation كان هيبقى ده الحل النهائي. يبقى we have 2 values. طبعا اكيد ال 1 minus root 2 less than ال 1 plus root 2، يبقى نكتب هنا 1 minus root 2 وهنا 1 plus root 2. at 1 minus root 2 البولينوميال او الكوادراتيك
equal 0 لان هم زيروز اصلا، انت جايب ان هم بيحاول الكويشن هي 0 وعند 1 بلس روت 2 0. choose any number less than 1 minus root 2. طب انا معيش كالكوليتور، اعرف ازاي 1 minus root 2؟ اكيد 1 minus root 2 ده رقم صغير، فلما اختار اقل منه ممكن اقول ايه؟ let x equal minus 5 minus 10 any value. خلاص minus 10 minus 10 squared equal 100 plus 20 minus 1 يعني equal positive. يبقى هنا any value for x less than 1 minus root 2 we will get the answer or value of this quadratic equal negative a positive. يبقى اي value less than 1 minus root 2 هيطلع هنا ايه؟ positive عندنا. طيب x between 1 minus root 2 and 1 plus root 2. 1 minus root 2 معناها نيجاتيف لان root 2 greater than 1 يبقى ده نيجاتيف وده بوزيتيف، فممكن نختار مين؟ الزيرو. let x equal 0. او واحد يقول لي 1 minus 1 plus يبقى اللي في النص 1 صح؟ طب يلا ممكن نختار الاكس ب 0 او 1. 0 مثلا يبقى 0 minus 0 minus 1 يبقى equal negative 1 يعني equal negative. at x greater than 1 plus root 2 مثلا for example x equal 3 4 5 any value يبقى 5 squared equal 25 minus 10 minus 1 equal positive. يبقى any value greater than 1 plus root 2 لو عملنا لها substitution in this quadratic we will get a positive sign او positive values. يبقى positive negative positive. طيب هو عايز مين؟ less than يبقى الانتيريال انترفال عندنا يبقى between 1 minus root 2 1 plus root 2. closed or open؟ لا closed عشان هي في equal يبقى closed. يبقى الانسر closed interval 1 minus root 2 2 1 plus root 2 يبقى ده الفاينل انسر عندنا. طيب ده الحل بتاع less than or equal. طب لو طلب مني greater than or equal يبقى الانسر exterior interval يبقى from minus infinity to 1 minus root 2 union from 1 plus root 2 to infinity. يبقى ده الانسر عندنا. ده لو عايز مين؟ الجريتر ذان يبقى ده الجريتر ذان. طبعا اقدر اعمل تشيك ازاي؟ زي ما قلت لكم لو اخترنا اي قيمه between ال 1 minus root 2 1 plus root 2 مثلا الزيرو ال 1 اي قيمه حتى 0.1 0.2 وعملت لها سبستيتيوشن هنا هيطلع الفاليو ليس ذان الزيرو يبقى كده الحل بتاعنا مظبوط. يعني الموضوع سهل، انا عايز ليس ذان يبقى معناها اعوض عن الاكس القيمه اللي تحت دي الاكس، اختار اي قيمه between ال 1 minus root 2 1 plus root 2 لو طلعت لي نيجاتيف يبقى الحل بتاعنا مظبوط. شوف اكزامبل تاني. طبعا هنا بيفهمني ان ما ينفعش الاكس سكوير تبقى بالنيجاتيف، يعني معنى كده اكس سكوير ليس ذان النيجاتيف مستحيل تحصل. يعني ازاي الاكس سكوير تبقى ليس ذان النيجاتيف عندنا؟ يبقى في الحاله دي ما تنفعش عندنا. طب لو انا عايز احلها ازاي عندنا؟ يبقى معنى كده احسب ازاي؟ يبقى اكس سكوير ليس ذان الزيرو هاز نو سوليوشن، ما فيش عندنا سوليوشن ليه؟ لان الاكس سكوير لازم تطلع بالبوزيتيف، يبقى الحل بتاعها كومبلكس نمبر عندنا. زي ما هنشوف ليه كومبلكس نمبر؟ لان انا عندي هنا انا بشتغل بالاكس اللي هو ريال نمبر. طب افهمها تاني، لو انا عندي اكس سكوير ليس ذان الزيرو جات لي كده عايز احل دي اكس سكوير ليس ذان الزيرو، طب هنحلها كايكويشن الاول يبقى الاكس ايكوال كام؟ زيرو. طب يبقى انا عندي كام بوينت؟ عندي بوينت واحده بس اللي هي الاكس ايكوال زيرو، يبقى هات اكس ايكوال زيرو الفانكشن او الكوادراتيك بولينوميال زيرو. طب then we have two interval just two interval before الزيرو interval after الزيرو. طب اختار اي ارقام اقل من الزيرو كام؟ ماينس مثلا ايه؟ ماينس 1 يبقى اقول ليت اكس ايكوال ماينس 1. يلا سبستيتيوت الاكس بماينس 1 يبقى ماينس 1 سكويرد ايكوال بوزيتيف 1 يبقى بوزيتيف، يبقى بيفور الزيرو بوزيتيف. طب choose any value greater than الزيرو يبقى اكس ايكوال فور اكزامبل مثلا 2 او 1 او 3 يبقى 2 سكويرد ايكوال 4 يبقى بلس 4 يبقى افتر الزيرو برضو ايه؟ بلس، يبقى بيفور الزيرو بلس وافتر الزيرو بلس. طب معنى كده ايه؟ ايوه القيمه بتاعت الفانكشن او بتاعت البولينوميال بوزيتيف بيفور الزيرو، لو عوضت هنا بالاكس زيرو هيطلع لي بوزيتيف، عوضت بالاكس جريتر ذان الزيرو برضه بوزيتيف، يعني بيفور الزيرو بوزيتيف وافتر الزيرو بوزيتيف. طب السؤال هو طالب مين هنا مين؟ اكس سكوير ليس ذان الزيرو. ليس ذان الزيرو هنا طلعت بوزيتيف وهنا بوزيتيف، هل في ليس ذان الزيرو؟ لا، يبقى الحل بتاعنا ايه؟ 5. يبقى الانسر 5. طب لو هو كان طالب مني اكس سكوير جريتر ذان الزيرو greater than 0 يبقى this interval union the other interval يبقى from minus infinity
to 0 union from 0 to infinity. open الزيرو open ليه؟ لان هو هنا does not equal. طب لو كان عايز او هنا does not equal. طب لو عايز x سكوير greater than or equal 0 في الحاله دي يبقى عايز البوزيتيف والزيرو، يبقى زيرو كمان معايا، يبقى الانسر مين؟ from minus infinity to 0 close union 0 to infinity. الله، طب ما في الحاله دي 0 included، يبقى الانسر مين؟ all real number. يبقى تاني x سكوير less than 0 يبقى 5. x سكوير greater than 0 يبقى from minus infinity to 0 union from 0 to infinity. greater than or equal 0 يبقى all are. طب تعالى ناخد example تاني. solve the quadratic inequality x squared plus x greater than or equal minus 1. Then we have x squared plus x plus 1 greater than or equal 0. هل ينفع احلها بالفاكتورنج؟ انا عايز تو نمبر برودكت ايكوال 1 والسم ايكوال 1، مفيش عندنا، يبقى احلها بالايه؟ بالكوادراتيك فورمولا، او ممكن احلها بالكوادراتيك فورمولا على طول طبعا الاول. يبقى الاي ايكوال 1 b equal 1 then c equal 1. Then we have x equal minus b minus 1 plus or negative square root b squared 1 minus 4ac minus 4 divided by 2a. يبقى الانسر equal 1 minus 1 plus or negative root 1 minus 4 equal root minus 3 divided by 2 equal minus 1 plus or negative root 3i divided by 2. Then we have two solution, imaginary minus 1 over 2 plus root 3i over 2. Other solution minus half minus root 3i over 2. يبقى عندنا الحل هنا complex او imaginary او non linear non real، يعني هنا imaginary او non real solution. في الحاله دي اعمل ايه؟ لو جيت رسمت اللاين ده بتاع الاكس ريال نمبر بس، يعني 0 1 2 0.1 0.2 ما فيهوش اي. طب هنا الحل طلع فيه اي، خلاص ما اقدرش اكتب هنا الحل عندنا اي، يبقى الحاجه من اتنين بقى. معنى كده ان ما فيش ارقام هنا، يعني عارفين معناها ايه؟ معناها ان الكيرف بتاعنا ده لو رسمته مش هيلمس محور اكس، هتلاقيه مرسوم فوق هنا او تحت هنا. يبقى معنى كده ايه؟ does not touch x axis او does not intersect with x axis او don't intersect x axis. يبقى معنى كده مش هيبقى ليه زيروز، ملوش حلول في ريال نمبر. طب الحل ايه؟ في الحاله دي يبقى الاكس اكسس حاجه من اتنين، يبقى الحل لو طلع الحل عندنا ريال الايماجينري يبقى حاجه من اتنين، لا الحل يطلع او ريال نمبر اور فاي، يبقى او ريال نمبر اور فاي. ازاي؟ سبستيتيوت باي اني فاليو يبقى معناها الاشاره كلها لا تطلع بوزيتيف اور نيجاتيف. يلا اختار اي رقم في الدنيا، تشوز مثلا ليتس اكس ايكوال 1 5 7 minus 1 minus 10 minus 100 any value. let x equal 1 بس for example، يبقى 1 plus 1 plus 1 then الانسر equal 3 يعني بوزيتيف. يبقى الانسر، يبقى معنى كده if we choose any value for x we will get this quadratic positive. يبقى الانسر كله بوزيتيف يبقى greater than الزيرو. طيب هو عايز مين هنا؟ greater than الزيرو، يبقى الانسر r، يبقى all r، يبقى الانسر r or real number، يبقى from minus infinity to infinity. طب لو كان طالب مني هنا less than or equal 0، يعني x squared plus x plus 1 less than or equal 0، يبقى الانسر 5. ليه؟ مفيش فاليو للاكس تخلي دي less than الزيرو، مستحيل. دور على الاكس زي ما انت عايز، مستحيل، لان انا زي ما انتم شايفين عند اي فاليو للاكس هتطلع لي الاشاره بتاعتي ايه؟ بوزيتيف عندنا. يبقى تاني لو الحل بتاع الايكويشن او بتاعت الكوادراتيك ايكويشن طلعت كومبلكس نمبر او نون ريال كومبلكس نمبر then we have one of two solutions r or real number or phi or real number of or phi. طيب امتى تبقى or real number؟ لو دي بقت زي دي، يعني ده بوزيتيف يبقى هنا بوزيتيف زي بعض، يبقى في الحاله دي الحل بتاعنا ريال نمبر. امتى تبقى phi؟ لو عكس بعض، يعني هنا less than وهنا بوزيتيف، او هنا greater than وهنا نيجاتيف. طب اعرف ازاي؟ just we can choose only one number to substitute by x. هنا نعوض عن الاكس هنا باي نمبر، اي رقم، اي فاليو، اي ريال فاليو عندنا. then we can get the value of مين؟ الكوادراتيك هنا اللي هي x squared plus x plus 1. طلعنا الفاليو عندنا، شوف الفاليو عندنا طلعت بكام، خلاص واعمل لها اطلع عندي لا اشوفها لا بوزيتيف لا نيجاتيف. ما تقوليش ليه اخترت الاكس ايكوال 1، ممكن اختار الاكس ايكوال ماينس 100 اهي، ماينس 100. يلا
يبقى minus 100 square equal 10,000 minus 100 plus 1 also positive طبعا. يبقى تاني لو طلع complex number then we have one of two solutions or real number or phi. or real number لو انت عوضت برقم وطلع بوزيتيف يبقى هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف يبقى اور ريال نمبر، او هنا ليس ذان وهنا نيجاتيف يبقى اور ريال نمبر، يبقى الاثنين زي بعض خلاص. يبقى لو كان هنا جريتر ذان وهنا بوزيتيف يبقى اور ريال نمبر. طب سؤال، جريتر ذان اور ايكوال مش هتفرق، جريتر ذان اور ايكوال مش هيفرق. لو الحل بتاعنا كومبلكس مش هتفرق ريال نمبر كلوز او اوبن، لان الحل هيطلع ريال نمبر او فاي، وهنا ريال نمبر ما فيهوش لا كلوز ولا اوبن، يعني مش فارقه. يعني جابها لي جريتر ذان اور ايكوال جريتر ذان، ما دام الحل عندنا طلع كومبلكس نمبر يبقى ريال نمبر اور فاي. تاني يبقى لو ده جريتر ذان وده زيرو وده بوزيتيف يبقى الحل ايه؟ ار. طب جريتر ذان وهنا نيجاتيف يبقى فاي. طب هنا ليس ذان وهنا بوزيتيف يبقى الحل فاي. طب هنا ليس ذان وهنا ليس نيجاتيف يبقى الحل ار. يبقى لازم ده يبقى زي ده. تعال نشوف اكزامبل تاني. Solve the quadratic inequality x squared minus 4x greater than minus 4. Then we have x squared minus 4x plus 4 greater than 0. Greater than 0. Then we can solve this equation. نحلها على اساس ان هي equation. يبقى عباره عن كام؟ x minus 2 times x minus 2. يبقى معناها x minus 2 times x minus 2 greater than 0. complete او square perfect square x minus 2 times x minus 4. Then we have only one solution 2. ما هو 2 و 2 يبقى one solution. one solution يبقى نعمل اللاين بتاع 2 equal 0. Then we have only two interval. دي يبقى لما يطلع لي حل وحيد بصوا بتاعنا هنا عند 2 equal 0. يعني لما اقعد هنا 2 تطلع لي 0. طيب نعمل ايه؟ choose any value less than 1 less than 2 يبقى x equal كام؟ for example 1 and choose any value greater than 2 for example 3. يلا substitute ال x equal 1 يبقى 1 minus 4 equal minus 3 plus 1 يبقى 1 minus 4 plus 1 minus 4 plus 4 equal 1 يعني positive. يبقى any value for x before that before a 2 we will get the solution equal ايه او ال value بتاعت الكوادراتيك equal positive. يبقى هنا positive. ما استعجلش. substitute ال x equal 3 3 squared equal 9 minus 12 plus 4 يبقى equal 13 minus 12 equal 1 يبقى positive also positive. في ال 1 value لو الانسر 1 value يبقى before الفاليو دي and after this value will be the same sign يعني positive او negative. تاني لو الانسر عندنا عباره عن فاليو واحده ريال حل وحيد يبقى before الساين before ال 2 او before السوليوشن ده بوزيتيف واللي بعده بوزيتيف او هنا نيجاتيف والنيجاتيف يعني نفس الساين. يعني مش محتاج اعوض مرتين، ممكن اعوض مره واحده والثانيه تبقى نفس الاشاره. ليه؟ لان ده عباره عن ايه؟ بص تاني ده عباره عن الحل عندنا 2 يبقى هنا الاكس ايكوال 2 معناها ان الرسمه دي كوادراتيك عباره عن حرف اليو جاست تاتش الاكس اكسس ات 2 يبقى يا دوبك بتلمس محور اكس عند النقطه اللي اسمها ايه؟ 2 يبقى ما بينزلش تحت يبقى فيش ماينس ما فيش ماينس تحت يبقى هي ايه؟ تاتش الاكس اكسس ات 2 يبقى الحل 2 بس يبقى هنا ما بتنزلش تحت ما فيش انترفال في النص. لما كان بيبقى حلين كانت بتعمل ايه؟ كانت بتنزل تحت كده كان بيبقى في فتره في نيجاتيف تحت لكن هنا لا ما بتنزلش يبقى جاست تاتش ايه؟ عند ال 2 يبقى معنى كده عندي ايه؟ في المساله هنا بالشكل ده بوزيتيف وهنا 0. طيب عشان نحل نعمل ايه؟ هو عايز مين؟ جريتر ذان يبقى ده بوزيتيف وده بوزيتيف يبقى الانسر عباره عن ايه؟ عندنا يبقى بيفور ال 2 يبقى فروم ماينس انفينيتي لحد ال 2 يونيون 2 تو انفينيتي. ايوه ده الانسر يبقى فروم ماينس انفينيتي تو 2 فروم 2 تو انفينيتي يونيون. طب لو كان ده لو جريتر ذان الزيرو. طب لو جريتر ذان اور ايكوال الزيرو يبقى will be included مين؟ ال2 لان هنا يبقى بوزيتيف 0 بوزيتيف. طب في الحاله دي بقى 2 معايا يبقى الانسر all ار يبقى from minus infinity to infinity. يبقى لو جريتر ذان اور ايكوال يبقى الانسر all real number. ليه؟ لان جريتر ذان اور ايكوال 0 معناها ان بوزيتيف والزيرو
البوزيتيف والزيرو، هنا بوزيتيف وهنا بوزيتيف وهنا زيرو، يبقى all real number. طب لو قال لي less than الزيرو، ما فيش less than الزيرو، ده بوزيتيف، زيرو بوزيتيف، يبقى الانسر 5. طيب لو قال لي less than or equal الزيرو، ما فيش less than الزيرو لكن في زيرو، يبقى الانسر 2، just number 2 اللي هو 2. بس دي all cases. لو قال لي هنا طلع الحل just one number، يبقى لو عندي one real solution then we have 4 cases. greater than 0 يبقى interval from minus infinity لحد النمبر ده، ومن النمبر ده to infinity. لو greater than or equal 0 يبقى all real number. less than 0 5، less than or equal 0 يبقى النمبر ده بس اللي هو 2 او السوليوشن ده بس، لان كده بقت equation بس اللي هي يعتبر اكنها equal 0. طيب تعال نشوف اكزامبل كده. احنا خلصنا الكوادراتيك انيكواليتي، يبقى نقطه مهمه عرفنا دلوقتي تاني. عرفنا لو عندي 2، انا عندي 3 كيسز اهو، 3 كيسز. لو 2 ريال نمبر او 2 ريال نمبر ديفرنس، السوليوشن عباره عن 2 ريال نمبرز، يبقى الحل عباره عن ايه؟ يبقى انا عندي هنا مثلا فور اكزامبل A وB، بختار عندي الاي 0 عندي البي 0، وبعد كده بعمل سبستيتيوت اني فاليو ليس ذان الاي. فور اكزامبل طلع هنا بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف، يبقى لو قال لي ليس ذان يبقى ليس ذان الزيرو، يبقى الانسر فروم A to B. لو قال لي جريتر ذان الزيرو يبقى الانسر فروم ماينس انفينيتي تو A يونيون من مي تو انفينيتي. لو قال لي ليس ذان اور ايكوال يبقى الانترفال كلوز، قال لي جريتر ذان اور ايكوال يبقى الانترفال عندنا كلوزد. طيب ده لو كان بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف، لو نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف يبقى العكس، يبقى هنا بدل ليس ذان تبقى جريتر ذان العكس، يعني يبقى ده الحل بتاع جريتر ذان وده الحل بتاع ليس ذان. طيب لو 1 ريال سوليوشن، الحل طلع عندي 1 ريال سوليوشن، فور اكزامبل مثلا طلع الحل يبقى عباره عن كام؟ أو ايه؟ يبقى عندي طيب لو هنا فور اكزامبل طلع بوزيتيف الاي، يبقى الانسر فروم تو اي يونيون ليس ذان الزيرو، قصدي ليس ذان الزيرو، يبقى الانسر 5. طيب جريتر ذان اور ايكوال الزيرو يبقى الانسر اور ريال نمبر. طيب ليس ذان اور ايكوال الزيرو يبقى الانسر الاي لوحده. طبعا لو العكس، لو هنا في المساله كان عوضت برقم ليس ذان الاي وجريتر ذان الاي وطلع لي نيجاتيف، يبقى العكس يعني ايه؟ غير كل اشاره جريتر ذان خليها ليس ذان، يبقى ده حل ليس ذان وده حل جريتر ذان وده حل ليس ذان اور ايكوال وده حل جريتر ذان اور ايكوال، يبقى حسب الاشاره بتاعت هنا بحدد الحل بتاعنا. طيب لو 2 كومبلكس نمبر خلاص، يبقى عندي ايه؟ يبقى عندي الحل حاجه من اثنين. لو هي كلها بوزيتيف هنا يعني عوضت باي رقم if we substitute by any value then we have a solution equal، حاجه من اثنين بقى. لو عندي طلب مني greater than الزيرو او greater than or equal الزيرو يبقى الانسر R or real number from minus infinity to infinity. لو less than 0 or less than or equal 0 يبقى الانسر 5. طبعا لو العكس يعني دي لو كانت نيجاتيف يبقى نغير، يعني ايه؟ يبقى لو دي نيجاتيف تبقى دي ليس ذان، تبقى دي ليس ذان اور ايكوال، تبقى دي جريتر ذان، تبقى دي جريتر ذان اور ايكوال. دي all cases of quadratic inequalities. all cases، كل الكيسز ممكن تقابلني في الكوادراتيك inequalities. طيب subsection 2 solving higher degree polynomial inequalities. solving higher degree polynomial inequalities. higher degree يعني x باور 3 x باور 4. تعال نشوف example على طول. solve the inequality x cubed minus 4x squared greater than or equal 12x. طبعا لازم 12x in the other side، يبقى x cubed minus 4x squared minus 12x greater than or equal 0، لازم هنا يبقى 0. طيب بعد كده بعمل ايه؟ x as a common factor، لازم اعمل factoring، يبقى x as a common factor يبقى x squared minus 4x minus 12 greater than or equal 0. يبقى عندنا كام حل؟ احل دي على شكل equation، يبقى x times نعمل فاكتورنج تاني يبقى x minus 6 times x plus 2، او احلها بالايه؟ بالقانون العام اللي هو الكوادراتيك فورمولا. طيب يبقى عندنا كام حل؟
3 solutions x equal -2 و0 و6 وهنعمل اللاين. ايوه نفس الطريقه اعمل اللاين بتاعنا بتاع الكوادراتيك عادي. يبقى دايما لو المساله فيها جيتر زان او ليس زان يعني انيكواليتي اعمل اللاين بتاعنا. طيب عندي كام حل؟ عندي 3 بوينتس -2 0 and 6. عند ال -2 0 عند ال 2 0 0 عند ال 6 0. يعني if we substitute x by -2 or 0 or 6 we will get the answer equal 0. طيب نبتدي نختار اي value less than -2. نقول مثلا let يبقى كده عندنا 4 intervals 1 2 3 4. ليه 4 intervals؟ لان عندنا 3 solutions. let x equal choose any value less than -2. for example مثلا x equal -3. يلا substitute ال x -3. -3 باور 3 equal -27 -4 times 9 plus 36. يبقى عباره عن -27 -36 plus 36 يعني equal نيجاتيف. مش مهم الفاليو المهم نيجاتيف. يبقى هنا نيجاتيف. يبقى الانسر هنا نيجاتيف. طيب at x choose any value between -2 and 0. for example مثلا -1. substitute x -1 -1 cubed -1 -4 plus 12. يبقى الانسر equal positive. 12 minus 5 equal positive. يبقى second interval positive. choose any value between 0 and 6. x equal for example مثلا 2. any value between 0 and 6. 2 cubed 8. 8 يبقى 8 minus 16 minus 24. يبقى الانسر negative. choose any value greater than 6. يبقى x equal for example 7. 7 cubed يبقى 7 باور 3. يبقى 7 times 7 times 6 صعبه. طب we can choose x equal 10 for example. يبقى 10 باور 3. ايوه انا معيش كالكوليتور فاحل بالطريقه السهله. 10 باور 3 equal 1000 minus 4 times 140 minus 120. يبقى اكيد ال 1000 greater than 400 و greater than ايه؟ لو معاها 150 يبقى equal 1000 minus 520 يبقى equal ايه؟ بوزيتيف. يبقى الفورس equal بوزيتيف. يبقى نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. تاني ليه 4 intervals؟ because we have 3 values of x. طيب في نقطة مهمة. لو هنا دي باور 3 واحنا حصلنا على 3 ريال نمبرز للسوليوشنز في الحالة دي كفاية اجي احسب واحدة بس. فلو أول واحدة طلعت نيجاتيف يبقى اللي بعده بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. لو أول واحدة طلعت بوزيتيف يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. يبقى according to the number of solution. تاني دي باور 3 واحنا حصلنا على 3 solutions يبقى لا اول واحده لو طلعت نيجاتيف يبقى اللي بعد كده بوزيتيف بعد كده نيجاتيف بعد كده بوزيتيف. طب هو عايز مين؟ جريتر ذان. جريتر ذان ده الانترفال دي ودي بتاعت جريتر ذان. يبقى دي حل جريتر ذان ودي حل جريتر ذان. لكن نيجاتيف ونيجاتيف يبقى دي حل مين؟ الليس ذان. طب هو عايز جريتر ذان يبقى الفاينل انسر from -2 to 0. استنى جريتر ذان اور ايكوال يبقى كلوزد انترفال يبقى from -2 to 0 union from 6 to infinity. طبعا infinity open. يبقى ده الفاينل انسر. سهله. يبقى بحلها كانها زيها زي الكوادراتيك. باخد كومان فاكتور بعد كده احل الكوادراتيك اجيب الفاليوز اللي عندنا بعد كده زي ما انتم شايفين اعوض اعمل فاليوز اللي هي ايه؟ less than -2 between -2 and 0 between 0 و 6 و greater than 6. يبقى ده الانسر عندنا من -2 ل 0 union from 0 to from 6 to ايه؟ infinity. يبقى ده الفاينل انسر. طبعا لو كان عايز less than or equal كان هيبقى حل ايه؟ الفيرست انترفال from -infinity to -2 union from 6 to infinity. يبقى ده كان الحل لو كان طلب مني less than or equal. less than بس يبقى open كله. هنشوف اكزامبل تاني. solve the polynomial inequality x cubed minus 6x squared less than minus 5x. يلا اول حاجه لازم كله less than الزيرو يبقى x cubed minus 6x squared plus 5x less than 0. then take x as a common factor. x squared minus 6x plus 5 less than 0. لو دي ينفع اعملها فاكتورنج ينفع ما ينفعش ممكن احلها بالايه على طول كوادراتيك فورمولا لكن ينفع يعني x times x minus 1 times x minus 5 يبقى البرودكت equal 5 والسم equal minus 6 less than 0. then we have 3 points x equal 0 او 3 zeros 0 1 and 5 ونعمل اللاين
يبقى عندي 3 values x equal 0 1 and 5. يبقى عندنا 4 intervals دي باور 3 وعندنا 3 values للاكس. يبقى في الحاله دي الاشاره بتتغير، الساين بتعمل تشينج. يعني ايه بتعمل تشينج؟ معناها ان الكيرف بتاعنا مثلا فور اكزامبل يعني الحل بتاعنا هنا 0 1 and 5. يبقى الكيرف بتاعنا عامل ازاي؟ عمال بيطلع وينزل بالشكل ده. يبقى عامل ازاي؟ بالمنظر مثلا فور اكزامبل يعني بيعمل كده. يبقى معنى كده ان الاشاره بتتغير بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف فور اكزامبل يعني. طب نعمل ايه؟ نختار اي فاليو للزان الزيرو. let's x equal مثلا -1. substitute x -1 -1 باور 3 equal -1 -6 +5. يبقى الانسر equal -2 يعني نيجاتيف. يبقى الحل before الزيرو equal نيجاتيف. خلاص يبقى نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف. امتى اعمل كده؟ لو تلاقي لي عدد الحلول number of solutions the same number of degree، هنا 3 وهنا 3. يبقى معنى كده الاشاره بتتغير زي ما احنا عارفين كده. طب لو مش نفس عدد الحلول يعني هنا 3 وهنا 2 يبقى لازم اعوض بكله عشان اتاكد ان الحل صح. We must substitute by x to get the value of mean value of البولينوميال اللي عندنا. طبعا انا بعوض هنا مش هنا. we substitute after لما بخليها less than الزيرو. يبقى بعمل ايه؟ بعمل سبستيتيوت بالفاليو بتاعت الاكس هنا في البولينوميال هنا مش هنا مش الاصليه. طيب يبقى الحل عندنا فين؟ هو عايز مين؟ ليس ذان. يبقى النيجاتيف معناه هو بتاع ليس ذان والبوزيتيف هو جريتر ذان، وهنا ليس ذان وهنا جريتر ذان. ليس ذان without equal يبقى اوبن عندنا. يبقى هو عايز الانترفال الاولى والثالثه. يبقى الانسر عندنا from -infinity to 0 union from 1 to 5. خلاص يبقى ده الفاينل انسر. طبعا خلاص انتوا عارفين لو عايز مني جريتر ذان يبقى from 0 to 1 union من 1 لا من 5 to infinity بالظبط كده. طبعا عارفين تاني لو طلب مني هنا less than or equal يبقى closed، يبقى 0 closed 1 closed كله closed ما عدا الماينس انفينيتي والانفينيتي. subsection 3 solve rational inequalities. rational احنا اتكلمنا على الكوادراتيك والبولينوميال او الهاير ديجري. تعال نشوف نعرف ازاي نحل الراشونال inequalities. هنا بيشرح ان انا لو عندي inequality عباره عن مثلا b of x divided by q of x لازم اخليها على شكل مين؟ greater than or less than الزيرو. يبقى لازم الطرف ده برضه زيرو. يبقى في جميع الاحوال في الكوادراتيك والبولينوميال والراشونال لازم الطرف ده يبقى زيرو. ولازم هنا يبقى single inequality او single rational. لازم دي يبقى single يعني ايه؟ يعني just one fraction. يعني لو كان فيه يعني مثلا دي ما تنفعش لان هنا مش زيرو. يبقى لازم اجيب الفور هنا. يبقى عباره عن 3x minus 2 over 2x plus 1 minus 4 less than الزيرو. برضه ما تنفعش. يبقى لازم اخلي دي عباره عن divided by 1 واعمل كروس عشان اخليها single fraction. يبقى عباره عن كام؟ يبقى 2x plus 1 times 1 يبقى 2x plus 1. وبعد كده اعمل كروس 3x minus 2 times 1 يبقى 3x minus 2 minus 4 times 2x 8x minus 4 less than or equal 0. Then we get 3x minus 8x minus 5x minus 8 divided by 2x plus 1 less than or equal 0. دي دلوقتي نقدر نبتدي نحل. يبقى دايما المساله بتاعتنا لازم اخلي هنا single fraction او single rational وهنا 0. هنا single fraction وهنا 0. single fraction يعني just one numerator one denominator. طب تعال نشوف اكزامبل على كده. solve the inequality. دي راشونال لان فيها نوميريتور ودومينيتور. ابتدي احل ازاي؟ اول حاجه لازم هنا يبقى زيرو تمام وهنا يبقى سنجل فراكشن تمام. يبقى دي جايه جاهزه هنا سنجل فراكشن وهنا زيرو. نبتدي نحل ازاي؟ انا عندي المساله فيها نوميريتور ودومينيتور. نوميريتور ودومينيتور. نوميريتور هو البسط والدومينيتور المقام. احل ازاي؟ شوف لي حل النوميريتور لوحده والدومينيتور لوحده. يبقى النوميريتور عباره عن ايه؟ يبقى 3x minus 2 equal 0. وبعد كده احلها لوحدها. وبعد كده عندي الدومينيتور 2x plus 1 equal 0. 3x minus 2 equal 0. Then we get 3x equal 2. x equal 2 over 3. Second equation 2x plus 1 equal 0. Then we get 2x equal minus 1. So x equal minus 1 over 2 equal minus half. يبقى عندنا 2 points أو 2 solutions 2 over 3
وماينس هاف، واحنا راسمين اللاين بتاعنا. ايوه زي ما عملنا في كوادراتيك بولينوميال، بس هنا الحلول بتاعتنا عباره عن حل النوميريتور لوحده والدومينيتور لوحده. يبقى عندي ماينس هاف طبعا الاول نيجاتيف، وبعدين عندنا 2 اوفر 3 بوزيتيف. يبقى الماينس هاف هنا 0 وال2 اوفر 3 0. يبقى هنا في حاله الراشونال بنشوف مين؟ اوعى تعملها زي الايكويشن وتقول لي مالتبلايد باي 2x بلس 1، غلط. اوعى تقول لي مالتبلاي الانيكواليتي كلها 2x بلس 1، غلط جريمه، غلط. ليه؟ كده معناها ضيعت الدومينيتور عندك، طلعت حل جديد. ليه الزان؟ الطرفين ما بيساووش بعض عشان اضرب هنا فيريبل 2x بلس 1، يبقى ما ينفعش اقول مالتبلايد باي 2x بلس 1، غلط. لا، لازم اجيب ايه اللي يخلي النوميريتور لوحده بزيرو والدومينيتور لوحده بزيرو. طيب بعد كده نعمل ايه؟ اختار any value less than minus half. For example مثلا let x equal any value less than minus half minus 1 for example. يلا minus 1 times 3 minus 3 minus 2 divided by 2x plus 1 يبقى minus 2 plus 1 equal minus half divided by minus 1 equal 5. ال 5 positive يبقى any value less than minus half we will get مين؟ الفاليو بتاعت الفراكشن او الراشونال بوزيتيف. لو عوضت باي رقم less than minus half هيطلع الفاليو هنا بوزيتيف. الفاليو بتاعت مين؟ بتاعت الراشونال، البسط والمقام، النوميريتور والدومينيتور مع بعض، يعني بعوض هنا. طيب اللي بعده from minus half to 2 over 3. طبعا ده بوزيتيف وده نيجاتيف، نختار اي رقم بتقولي minus half و 2 over 3. ممكن نختار الزيرو، يبقى الاكس ايكوال 0 لان ده نيجاتيف وده بوزيتيف، يبقى اكيد النص زيرو عندنا، او في رقم زيرو موجود عندي. يبقى هنا 0 minus 2 divided by 1 equal negative، يبقى هنا negative. substitute by any value greater than 2 over 3، يبقى ممكن كام؟ 1 مثلا او 2 او 3. يلا 1 يبقى 3 minus 2 divided by 2 plus 1 equal 1 over 3 يعني بوزيتيف. يبقى هنا بوزيتيف، يبقى بوزيتيف نيجاتيف بوزيتيف زي المسائل اللي فاتت بالظبط. طب هو عايز مين؟ less than or equal. less than or equal يعني نيجاتيف، يبقى عايز الانترفال دي. يبقى الانسر between الماينس هاف وال2 over 3. هنا ايه؟ less than or equal يبقى closed. less than or equal يبقى closed. استنى، في مشكله. زمان خدنا حاجه اسمها الراشونال يبقى undefined. امتى يبقى undefined؟ لو الدومينيتور بزيرو. طب امتى الدومينيتور ده يبقى بزيرو؟ عند الماينس هاف. يبقى معنى كده اعمل ايه؟ اشيل الماينس هاف. اشيل الماينس هاف ازاي؟ يبقى اخليها اوبن. طب وال2 over 3 لا زي ما هي كلوزد. يبقى الفاليو اللي تخلي الدومينيتور ايكوال زيرو يعني تخلي الفراكشن undefined اعملها اكسكلودد، يعني اعملها ايه؟ اشيلها، يبقى اخليها اوبن. يبقى الحل عندنا from minus half open to 2 over 3 closed. يبقى اللي يخلي البسط بزيرو اخليه closed، واللي يخلي الدومينيتور بزيرو اخليه اوبن. يبقى ده الفاينل انسر بتاعنا. ده الفاينل انسر بتاع مين؟ less than or equal 0. طب لو كان قال لي less than 0 يبقى minus half to 2 over 3 الاثنين اوبن عادي. طب greater than or equal 0 يبقى الانسر greater than، يبقى from minus infinity to minus half open. ليه؟ لان الماينس هاف تخلي الدومينيتور بزيرو، دي المشكله عندنا. union 2 over 3 close to infinity. طب لو قال لي greater than 0 يبقى all open from minus infinity to minus half union من 2 over 3 to infinity كله open. يبقى معنى كده greater than او less than ما فيهاش مشكله، كله open. لكن equal فيها مشكله. يبقى دايما مين اللي open؟ اللي يخلي الدومينيتور عندنا بزيرو. تعال نشوف اكزامبل تاني. 3x minus 2 divided by 2x plus 1 less than or equal 4. اتفقنا لازم ده يبقى 0. يبقى in the other side يبقى 3x minus 2 divided by 2x plus 1 minus 4 less than or equal 0. ما ينفعش، لازم يبقى single fraction. لازم يبقى single fraction بسط ومقام بس، نوميريتور ودومينيتور. يبقى عباره عن ايه؟ يبقى 4 over 1 واعمل كروس، يبقى divided by 2x plus 1 3x minus 2 times 1 يبقى 3x minus 2 minus 4 times 2x minus 8x minus 4 times 1 minus 4 less than or equal 0. 3x minus 8x minus 5x minus 6 divided by 2x plus 1 less than or equal 0. دلوقتي نقدر نحل بقى، نعمل نفس الستبس the same steps of the previous example.
ازاي؟ ايه اللي يخلي النوميريتور بزيرو؟ اهو ده النوميريتور. ايه اللي يخليه بزيرو؟ يبقى minus 5x minus 6 equals 0. Then we get minus 5x equals 6. يبقى x equal minus 6 over 5. يبقى ده الفاينل او ده السوليوشن اوف نوميريتور. طب الدومينيتور 2x plus 1 equals 0. Then we have 2x equal minus 1 x equal minus 1 over 2. يبقى minus 1 over 2. يبقى عندنا two solutions، واحد للنوميريتور واحد للدومينيتور. ابقى عارف ده بتاع الدومينيتور. بتاع الدومينيتور يعني ايه؟ يبقى ده اللي هيبقى اوبن في اي حل عندنا، لان ده اللي خلى الدومينيتور ايكوال 0. يبتدي نرسم اللاين بتاعنا. انا عندي تو سوليوشن الاثنين نيجاتيف. طب مين الاكبر؟ مين الاصغر؟ الماينس 6 اوفر 5 ولا الماينس هاف؟ طبعا الماينس 6 اوفر 5، لان انا عارف كل ما الرقم يكبر وقدامه ماينس يعني معناه بيبقى اصغر. يبقى هنا ماينس 6 اوفر 5 وهنا الماينس هاف. ونعمل اللاين بتاعنا هنا وهنا. يبقى عندي ماينس 6 اوفر 5 تخلي النوميريتور بزيرو، وعند الماينس هاف تخلي الدومينيتور بزيرو. طيب نشوف الساين عندنا. substitute any value less than minus 6 over 5. اي value less than minus 6 over 5. يبقى مثلا في 1.2 ما انا عارف ان مش البسط اكبر من المقام، يبقى كام؟ يبقى جيتر زي ال1. يبقى ممكن اختار الاكس بكام؟ بماينس 2 او ماينس 3. طب انا ما عرفتش، مش عارف ماينس 6 اوفر 5 بكام؟ او ده رقم كبير، يعني مثلا ماينس 10 ماينس 100 ماينس 200. يلا ماينس 2. هنعوض فين؟ مش هنا، هنعوض في اخر شكل احنا وصلنا له اللي هو ده، لان انا عايز اعرف هو بوزيتيف ونيجاتيف. يلا سبستيتيوت الاكس باي ماينس 2 هنا اهي كده. يبقى عباره عن كام؟ ماينس 5 تايمز ماينس 2 10 ماينس 6 ديفايدد باي ماينس 4 بلس 1 ايكوال 4 ديفايدد باي ماينس 3 يعني نيجاتيف. يبقى بيفور الماينس 6 اوفر 5 لو عملناها سبستيتيوشن هيطلع نيجاتيف. طيب any value between minus 6 over 5 و minus half. minus half و minus 6 over 5 طبعا الاثنين ماينس، ما فيش زيرو في النص. minus 6 over 5 انا عارف ان 6 اكبر من ال 5 يعني 1 وشويه، يبقى between الاثنين ممكن اختار مين؟ x equal minus 1. يلا substitute الاكس ب minus 1 يبقى 5 minus 6 divided by minus 2 plus 1 equal minus 1 divided by minus 1 equal positive 1. يبقى هنا positive. greater than minus half x equal greater than minus half يعني ممكن كام؟ 0 1 2 3 زي ما انت عايز اي رقم. مثلا for example 2 يبقى minus 10 minus 6 divided by 4 plus 1 يبقى equal minus 16 over 5. ما تضيعش وقت، ما تحسبش، هي ماينس خلاص. ليه؟ لان هنا في نيجاتيف عندنا، يبقى نيجاتيف. وكمان خلاص احنا قلنا نيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف. طيب بعد كده اعمل ايه؟ اشوف هو عايز ايه؟ less than. هنا ما تبصش هنا، بص هنا في اللي انت حولتها للراشنال انيكواليتي اللي انت عايزها. less than يبقى عايز مين؟ عايز الفاليو دي هنا، الانترفال دي ودي. يبقى الانسر from minus infinity to minus 6 over 5 to طبعا هنا خلينا نكمل union from minus half to infinity. الانفينيتي اوبن والماينس انفينيتي اوبن. هنا equal less than or equal يبقى المفروض closed. مين اللي closed؟ اللي يخلي النوميريتور بزيرو خلاص closed. يبقى الماينس 6 اوفر 5 جت من البسط، جت من النوميريتور يبقى closed. لكن الماينس هاف جت من الدومينيتور تبقى اوبن. يبقى ده الفاينل انسر عندنا. يبقى from minus infinity to minus 6 over 5 union minus half to infinity. خلي بالك تاني، بدل فيها equal يبقى اللي يخلي الدومينيتور يبقى اوبن واللي يخلي النوميريتور بزيرو يبقى كلوزد. لو كانت less than بس يبقى كله كان هيبقى اوبن عندنا. طيب لو كان طالب مني greater than or equal اعمل ايه؟ يبقى الحل عندنا فين؟ يبقى الانترنال انترفال او الميدل انترفال. يبقى الانسر from minus 6 over 5 to minus half. الماينس هاف اوبن والماينس 6 over 5 closed. يبقى ده الفكره زي ما انتم شايفين هنا. يبقى دي الفكره بتاعت مين؟ بتاعت الراشنال انيكواليتي. الراشنال انيكواليتي بيطلع لي اشوف النوميريتور امتى يبقى بزيرو والدومينيتور امتى بزيرو. ده هيخلي الدومينيتور بزيرو، يبقى دايما اخليه اوبن. وزي ما شايفين بعوض بالفاليوز طلعت هنا بنيجاتيف بوزيتيف نيجاتيف.